لك الله ما كان جاب البلا. حكيتي شي؟ ايه حماتي، عم قول اني اشتقت لك كثير. يا ميت اهلا وسهلا، زارتنا البركة. ايه شو بدنا نضل واقفين قدام الباب؟ لا ولو، تفضلي تفضلي، لك يا ميت اهلا وسهلا. لك يقطع عمرك شو لزقة، لسه كل يوم والتاني بتنطي لعندي. لك ويا ريت جاي لعندي محبة فيني، بتجي بس من شان ترمي بلا. ايه شو وينه ابني؟ والله ابنك بالشغل، قال بده يتأخر اليوم. لك عم يلهي حاله بالشغل من شان يخلص من هالخلقة. الله يكون بعونك يا ابني. فيك شي مرت عمي؟ لا حبيبتي، بس كنت عم اقول انه جاء على بالي انا اللي اطبخ له لابني اليوم، هيك بدي اياه ياكل من تحدياتي. والله لك حماتي انا طابخه رز وفروج، يعني ما في داعي تطبخي. يي ليش من ايمتى كنتي تطبخي انتي؟ من يوم يومك بتطلبي جاهز، وبعدين انتي الرز بيطلع معك مخبوص خبص والفروج زفر. مالك شايفه ابني كيف صاير ممسوخ مسخ من وراكي؟ لك ايه اذا الواحد ما تهنى بالاكل بشو بده يتهنى؟ ايه ايه خلص مرت عمي، حفظتها لهالدباجة، تصطفلي منك لابنك، ساوي له شو ما بدك، وانا واولادي بناكل رز وفروج. لكان انا بيطلع معي رز مخبوص؟ ماشي يا حماتي انا بورجيكي. قومي قومي جيبي لي عدس لنقيه، بدي اعمل له لابني اطيب مجدرة من تحدياتي. والله لك حماتي انت كبرتي وصايرة عم تنسي كتير، شو نسيتي انه ابنك ما بطيق المجدرة؟ لا ما نسيت، بس كنت عم بختبرك. لك ايه من ايمتى ابني ما كان بحب المجدرة؟ يمكن انا كبرت وصايرة عم بنسى عن جد. طيب ما زالك عايشة مع ابني وعملتي لي حالك بتعرفيه منيح، شو اكتر اكلة بحبها؟ ساوي له حراق باصبعه بموت فيه. مرحبا امي. اهلين حبيبي، الله يعطيك العافية. لك عاملت لك اكلة رح تاكل اصابيعك وراها. ياي اكيد عملتي لي مجدرة. مجدرة؟ ليش مو على اساس ما بتحبها؟ عملت لك حراقة باصبعه. امي انا اكتر اكلة بكرهها هي الحراقة باصبعه، احط ما على قلبي المجدرة. لك هي المغضوبة مرتك هيك قالت لي. ايوه. لك ام رامز وينك؟ ليكني ليكني اجيت، شو بك شو في؟ ليش قايلتي لها لامي اني بحب الحراق باصبعه؟ إيه سم الموت ان شاء الله، لك ان شاء الله بتنشق الارض وبتبلعني اذا قلت لها هيك. لك حماتي والله حرام عليك تتبليني هيك عينك عينك، يعني بعرف انك ما بتحبيني بس ليش بدك توقعي بيني وبين زوجي؟ العمى ما اكذبك، لك اسأل اولادك هالحكي صار قدامهم. يا رزان تعالي قدامي لشوف. ايه بابا شو بدك؟ صحيح انه امك قاتله لامي اني بحب الحراق باصبعه؟ هلا امي ضحكت على ستي وقالت لها هيك، بس انا ما فيني كذب امي واجي مع ستي، لان ستي شوي ورايحه، بس امي كل نهاري معها، يمكن باي لحظه اكل القتله. لك وين شردتي؟ جاوبيني شو صار؟ لا بابا امي ما قالت لها هيك لستي، امي قالت لها انك ما بتحب الحراق باصبع، بس بيكون ستي سمعت غلط. لك وعم تعلمي اولادك يكذبوا كمان؟ خلصنا امي، اصلا انا بطلت اكل، طالع اكل برا. لا ايوه شو تاكل برا ما تاكل برا؟ لك طابخت لك رز وفروج رح تاكل اصابيعك وراهم، روح بدل ثيابك بيكون جهز الاكل. ماشي يا كنتي، لكان انا اطلع كذابة قدام ابني على اخر عمري؟ بتشوفي انا بورجيكي. وانتو اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس لحتى تشوفوا شو بدي اعمل فيها لهالمقصوفة، واكتبوا لي تحت بالتعليقات شو بتتوقعوا اني رح اعمل فيها، ولا تنسوا انكم تحطوا like للفيديو اذا عجبكم، وبس انطروني بالفيديو الجاي لورجيها لهالمقصوفة. يلا bye.